آثار القصف الصاروخي على بلدة معربة. الله أكبر، الله أكبر. إصلاحات بشار الأسد، إصلاحات بشار الأسد، 25/6/2012، 25/6/2012، استهداف البلدة بالصواريخ والمدفعية الثقيلة. حسبنا الله ونعم الوكيل. خلينا نشوف شو صار بالغرفة هاي تحت. هاي آثار الشظايا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. آثار القصف، قصف على منازل الآمنين في بلدة معربة، 25/6/2012، إصلاحات بشار الأسد. الله أكبر عليك يا بشار، حسبنا الله ونعم الوكيل.